يا الله، ميناء العقبة سلم لي بالأردن، والسفارة الأمريكية تحث رعاياها عدم الذهاب للمطارات والسفر. يعني المطارات مهددة بالكامل. وين؟ يم ابو البندورة. سلم لي العقبة سكتوها، قسما بالله العلي العظيم، قسما بهذا مصاب الحسين الولي الفقيه السيد مجتبى سكتهم. تصريح من وزير الداخلية أبو البعران الكويتي يقول الليلة ظلام دامس، ظلام دامس مدبس طرشي محشي. حبيبي مشعل ابو يمعه اللي ينبشون ابو ابوك، كم تندقون بولاد حيدر انتو وين لاقينها؟ عمي لا امريكان ولا الازرق ولا ابو العالم كله، ذولا اولاد حيدر، اولاد حيدر الكرار. منو؟ علي ابن ابي طالب عليه السلام. تفتهمون؟ عندكم عقل انتو لو زمايل الخليج؟ انتو زمايل قشمركم ترام وورطكم، تخلي يحميكم، خلي يحميكم ترام، اكلوها.